Bonjour tout le monde, bonjour les filles et bonjour les mamans, ça va كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا كاملكم بخير على خير ويلقاكم الفيديو ديالي بأحوال جيدة ان شاء الله. عواشر مبروكة، رمضان مبارك، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبجميع المتمنيات يا ربي، ويحيد علينا سيدي ربي هذا الوباء في أقرب وقت يا ربي. علاش لا؟ جيت نشارك معكم هكا بعض ديال التحضيرات اللي كندير في رمضان هنايا بريوات مالحين. بطبيعة الحال أول حاجة غنبدا بها هي ديال الحوت. جيت نشارك معكم الطريقه اللي كندير، فانا ما كنفورش الحوت كاين اللي كيفورو، انا كنكتفي انني ندير ليه الزعتر مزيان كنفلحو، كندخل فيه الضريسات ديال الثومه، كندير ليه زويته بلديه، كندخلو الفران، ما كنديرش الالومنيوم لا والو. هنايا عندي الشرغو تقريبا فيها شي 2 كيلو وشي حاجه، وعندي روجي درت لهم زويته بلديه، الزعتر والثومه ودخلتهم الفران. هنايا عندي الكالامار اللي نقيته وغسلته، والكروفيت هنايا كنقيو فيه وصافي. غادي نقيهم بطبيعه الحال ونخليهم هكا يستقطروا، وبما طيب ليا الحوتات ديالي ونفرتها، وغادي ندوز معكم نقد العطريه اولا الشرمون اللي غادي ندير للدجاج. اول حاجه كما كتشوفوا معايا فهنايا عندي تقريبا جهد ديال 3 البصيلات، حيت عندي 3 ديال الدجاجات طبيعه الحال محيده ليهم الجلده وغسلاهم ومخليهم كيستقطروا مزيان. عندي هنايا 3 ديال البصلات، درت تقريبا جوج وخليت البصيله الاخرى مشلضه حدايا، درت ضامه ديال الزعفران، ضامه ديال البنه ديال الدجاج، الخرقوم والسكنجبير والبزار، وبطبيعه الحال الملحه. ما كثرتهاش بزاف حيت غادي ندير في الاخر صويا صوص، وغادي ندير كذلك كما شفتوا معايا درت ضامه البنه، يعني هما مالحين وصافي. كنزيد كنخليهم مزيان هكا، نقلب البصله ديالي طلق الماء ديالها بطبيعه الحال شويه ديال الزويته بلديه، وصافي. وكنزيد الدجاج كنقليه مزيان حتى كيتقلى ليا مزيان، وكنزيد عليه داك شويه ديال البصل اللي بقى وكنسد عليه. صافي هادشي اللي كندير، كنسد عليه حتى كيهرى بطبيعه الحال، كنمرقوه حتى كيطيب ليا مزيان كما غتشوفوا معايا، وكنخليوه يستقطر وكنفردوه. المهم بقاو معايا تشوفوا المراحل. حبيباتي اليوم غادي نشارك معكم وصفه ديال البصيله ديال الدجاج بطريقه مختلفه، صراحه كتجي اكثر من رائعه. ما نظنش غادي تكونوا سبق لكم جربتوها. المهم بصيله ديال الدجاج مودرن بلا كريم فريش، الصراحه معلقه، غادي تشوفوا معايا غير في لا فيديو. انا متاكده انكم غادي تجربوها، والمذاق اكثر من رائع صراحه، لا يقاوم. زوينه بزاف المكون الرئيسي فيها هو لا كريم فريش، ما تجيكمش غريبه، ولكن صدقوني الطعم اكثر من رائع. المهم هنايا كما كتشوف معايا في 3 دجاجات اللي درت، قطعتهم، تقدروا تقطعوهم اكثر، انايا خليتهم غير هكا من النص. بعد ما شحرتهم مزيان زدت البصيله كذلك، شحرت كل شيء مزيان. العطريه حاولوا تكثروا شويه، ديروا معلقه هكا كبيره. كما قلت لكم الخرقوم، البزار، التحميره ما كنديرهاش، كندير البزار والخرقوم وشويه ديال السكنجبير وضامه ديال البنه ديال الزعفران، ولا الا عندكم زعفران شعره فاختياري، حتى هو صراحه كيجي بنين. وكندير ضامه ديال البنه ديال الدجاج والملحه بطبيعه الحال. فهنايا البنات كنمرق، ما كنحاولش نكثر ليه الماء بزاف حيت راكم عارفين غادي ندغمروه، يعني ما كاينلاش نخليوها تعوم في الماء كما كنقولوا، غير غادي نسد عليها وصافي وطيبوها نتوما معايا. وغادي ندوز نقاد تتبيله اولا الشرمول اللي غادي نشرمل بها الحوت ديالي، الكريفيت والكالامار. كنحتاج فيها الثومه، ما نحاولوش نكثروا البنات بزاف منها، راكم عارفين مكروها شويه. وكذلك في رمضان خصوصا، وكذلك الربيع غادي نديروا واحد لا كونتيتي ديال الربيع والعطريه والبصيله بطبيعه الحال. عندي واحد نص بصله كذلك كنطحنوا في الهشواغ. العطريه عندي الملحه، الكمون، السكنجبير، التحميره والخرقوم، وكذلك شويه ديال الهريسه ما كثرتش منها. وغادي نزيد شويه ديال دقيق الثوم. هنايا كما كتشوفوا معايا عندي كذلك الحامض مصير مطحون مع زيتون خضر، حاولت نقردهم هكا طريفات صغار اولا نطحنهم. الربيع والثومه والبصل اللي قلت لكم احتاجت نص بصله. غادي نزيد لهم العطريه وشويه من دقيق الثوم اللي قلت لكم. ونحاولوا البنات ما نكثروش من الثوم، راكم عارفين في رمضان كيكون شي مكروه، واخا شفتوني درت هكا تومات في الداخل ديال الحوت فراه غادي نحيدهم، غير يطلقوا لي البنه وصافي. وغادي نجمع هادشي كامل بكاس تقريبا ما عامرش ديال زيت بلديه. يا البنات واحد التتبيله اولا التشرميله اكثر من رائعه، فريمون بنينه بزاف. بغيتكم تجربوها. عرفتي في هذه المرحله فاش تخلطوا كلشي تقدروا تذوقوها واحد لوغو ديال الحموضه وكذلك شويه ديال الحار. ما تحاولوش تكثروا حيت كاين اللي ما كيبغيش. اكثر من رائع صراحه البنات، صدقوني كتجي بنينه بزاف. كنحاول نهز منها 2 معالق اولا 3، كنديرهم مع اي حاجه غادي نصوتيها. فغادي نصوتي مثلا الكريفيت كما غتشوفوا معايا، غادي ندير معاه 2 أو 3 ديال المعالق كبار على حسب اللي بغيتو. غنصوتيه مزيان حتى يدخلوا شويه الطياب، وغادي نحطو في شي طبيصيل اولا نديرو يستقطر. وغادي نصوتي كذلك الكالامار بنفس الطريقه، وكذلك الحوت اللي طيبت في الفران بعد ما فرتته، حيت ليه الشوك كامل اللي فيه.
كذلك غادي نسوطيه شويه باش غير يشد ليا هاد البن ديال الشرموله اللي كتجي البنات اكثر من رائعه. حاولوا البنات مثلا الا صوتيتوا الكروفيت خليوه يستقطر باش يحيد منه داك الماء اللي فيه. راكم عارفين الا كانت لاصوص هكا فيها الماء راه كتقطع لنا الورقه، كتخيبها لينا بزاف بزاف. وصافي ونبقى على هذا الشكل نستمر حتى ندير التتبيله كامل الحوت اللي عندي. فحبيباتي هذه هي الطريقه المعتمده عندي واللي كنستعمل بزاف واللي كندير في البسطيلات ديال الحوت. كنصوتي كل حاجه بوحدها. قليل فاش كنجمعهم كاملين، ولكن بشرط كنسبق الكالامار وكنسبق اللي غادي يشد ليا الطياب. مثلا درت الميرلون فما كنحتاجش انني ندخلو الفران، فديجا هو كيكون فيلي طريفات كنصوتيه ضروري مع الشرموله كذلك. وكنزيد ليه الكالامار وكنزيد ليهم الكروفيت بحكم ان الكروفيت ما كياخذش بزاف ديال الوقت في الطياب. وصافي حبيباتي، فهذه هي الشورموله المعتمده عندي وكتجي البنات اكثر من رائعه. كنصوتي كل حاجه دابا وكنحطها في الطبسيل ونخليها على جنب. غادي نزيد ليه هنايا لي شامبينيون بطبيعه الحال. وغادي تشوفوا معايا هنايا الشعريه الصينيه اللي كندير. كما سبق لي قلت لكم ديال الروز كتجي البنات زوينه. هنايا راه مازال ما شعلت ليها البوطه ما والو وديجا بدات كتطلق. قليل فاش كنشعل ليها زعما قليل فاش كنطيبها، فكنكتفي انني ندير لها غير الماء البارد. كنطلقها كندير لها الماء البارد قبل بشحال وكتطلق يا البنات كتجي اكثر من رائعه. هنايا البنات ما درتش لي شامبينيون نوار، درت غير لي شامبينيون معلبين. تقدروا ديروا اي نوع ديال الحوت بغيتو، سواء الكروفيت او الكالامار او السيبيا. صراحه كل واحد على قد جيبو، على الامكانيه ديالو، على اي حاجه كيبغي هكا يتنكها. فكيجيني بعض المرات السيبيا بحال الكروفيت فنفس الشيء. يا حبيبتي كنشارك معكم المكونات ديال البريوات ديال الفرomاج اللي كيجيو بنانين بزاف بزاف ومعلكين. كنحتاج فيهم تقريبا 24 بياسه ديال الفرماج مربع كيري اولا المثلث لكم الاختيار، باكيه ديال الجبلي و3 فرomاج الادام والمازدام والموتزاريلا، يعني فرماج احمر والموتزاريلا والمازدام. هادو هما لي 3 فرomاج. راكم عارفين المعتمدين عندي هما اللي كنستعمل بزاف بزاف. وكندير لها شويه ديال الزعتر كذلك ضروري، والربيع حتى هو الا بغيتو ديروا، ولكن ضروري الزعتر. وما تنساوش البنات ديروا بطاطا مسلوقه. فكنسلق 3 ديال البطاطات وكنمعسهم، غير كنخليهم حتى كيبردوا عاد كنزيدها ليهم وصافي. وكنبدا نعمر بهم البريوات اولا لينيم اولا اللي بغيت الشكل اللي بغيت. فانا غتشوفوا معايا درت لينيم. هذه هي الحشوه ديال الفرماج، اسهل منها ما كاينش. هنايا البنات بعد ما وجد ليا كل شيء ديال الحوت فكندوز نخلطهم في شي حاجه اللي كتكون هكا كبيره. كندير الكالامار ولي شامبينيون، كنزيد كذلك الكروفيت وكنزيد داك الحوت فيلي اللي ديجا حتى هو شرملتو. كنزيد كذلك الشعريه الصينيه، تقدروا تزيدوا شويه ديال الشرموله الشعريه الصينيه، فانا ما زدتهاش بحكم ان كلشي غادي يتخلط. كنخلطهم مزيان مزيان. حاولوا تستعملوا يديكم باش تدخل الدغميره في كلشي، باش كلشي يتجانس لكم الخليط ويتخلط لكم مزيان مزيان. وكذلك ماشي مشكل تزيدوا شويه ديال الفرماج محكوك بحال هكا غابي، فانا زدت غير شويه. وتقدروا كذلك تزيدوه في وسط البريوات فاختياري. بحكم دايره هكا بسطيلات اولا بريوات ديال الفرماج فما بغيتش انني نكثر من الفرماج. اكتفيت بهذا الشيء. حاولت هكا مزيان نخلط بيدي كما قلت لكم باش تدخل لكم التغميره مزيان مزيان والخليط كامل يتجانس لكم. وغادي ندوزو نعمروهم بواحد الشكل اللي اكثر من رائع زوين بزاف بزاف، اللي هو الشكل ديال اللوريضه. درت هكا بسيطيلات فرديين كيجيو يا البنات صدقوني بنينين وزوينين. انا كنكونجليهم صراحه، كندخلهم الكونجيلاتور اون فوا كنبغيهم كنجبدهم وكنحطهم يا في الفران. الا كانوا بسيطيلات الا غادي نقليهم فراه كيكونوا هكا دانم اللي هما اللي كنقليهم. البسيطيلات غالبا كنديرهم في الفران، كندهنهم بشويه ديال الزبده وصافي. هادشي باش كندهنهم ولا زديت لكم الاختيار. فشوفوا معايا البنات مزيان مزيان وركزوا على الشكل ديال الوريضه كيفاش كندير ليه. فكنحاول بحال هكا نديرها في شي جبانيه اولا شي ساخك اللي يكون داير، نعمر مزيان الحشوه ونحاول تكون لا كاليتي ديال الورقه شي حاجه اللي تكون زوينه ما تكونش كتقطع معكم. ومن الافضل الورقه تكون نهار بنهارها باش تعطيكم واحد النتيجه اللي زوينه. فكنعمر وكنرولي. ديجا سبق لي شاركت معكم هذا الشكل. غير ردوا معايا حبيباتي البال. فكما بان لكم ساهل وواضح بزاف بزاف، انا غير كنعمر وكنجمع هكا بيدي. كنحاول نجمع التنيات ونرولي مزيان ونقد هكا التنيات. اون فوا كنرولي كنحاول نطلق هذاك اللي بقى ليا كامل داك الفائض الفوق، كنطلقو هكا على البسطيله ولا على الدائره ديالي وكنحاول نجمع هكا بالماء والدقيق. صافي هادشي اللي كندير كيعطي واحد الشكل اللي صراحه اكثر من رائع. شوفوا معايا فريمون البنات زوين.
واخيرا دزنا ديال الدجاج بعد ما سالينا البسيطيلات ديال الحوت وكذلك لينيم ديال الفرomاج. هنايا بعد ما طاب الدجاج وفرتو كذلك غادي ندوز باش نقاد ليه لاصوص ديالو اللي غادي نحتاج فيها معلقه كبيره اولا 2 معالق ديال الصويا صوص. هنايا درتها بلوغو ديال لي شامبينيون. وكذلك غادي نديرو ايترو لاروب ديال لا كريم فريش. يا البنات ايترو لاروب عرفتي هنايا عندي جهد ديال 3 دجاجات، قياس 3 دجاجات غيكفيكم ايترو لاروب. عرفتي يا البنات غتشوفوا معايا واحد التعليكه خطيره بزاف بزاف. غادي نزيد لهم الشعريه الصينيه، صدقوني يا البنات واحد اللوغو اكثر من رائع. وكذلك زدت لهم شويه ديال الفرomاج. شوفوا معايا غير الصوره او لا فيديو خير دليل. فريمون يا البنات معلكين بزاف بزاف واحد لوغو. فانايا اون فوا عمرناهم حمرت وحده وكليتها عرفتي البنات واحد المذاق هائل بزاف بزاف. كاين اللي كيدير هكا البريوات كذلك او البسيطلات ديال الدجاج بلا بيشاميل. صراحه انا كونطخ البيشاميل دار في بريوات ويتكونجلا. تقدروا ديروها وتاكلوها في نهارها، ولكن باش تكونجلا كتعطي واحد لوغو اللي خايب. هادو لينيم ديال الفرomاج والبسيطلات اللي على شكل وريضه ديال الحوت والبريوات ديال الدجاج. ثلاثه ديال الاشكال قديت الحمد لله واحد لا كونتيتي اللي هي زوينه. نتمنى منكم انكم تجربوا هاد الطريقه فهي البنات اكثر من رائعه زوينه بزاف بزاف. تبعوا غير المراحل ما غاديش تلفوا البريوات او لينيم ديال الفرomاج اسهل منهم ما كاينش. ديال الحوت كذلك شاركت معكم لي ديتاي. وديال الدجاج نتمنى منكم تجربوا هذه الطريقه فاكثر من رائعه. هادو هما الوصفات ديالنا ديال اليوم حبيباتي، نتمنى منكم تجربوهم. شكرا لكم بزاف على المشاهده وعلى الدعم. الى فيديو جديد ان شاء الله. ميرسي بوكو.